سلام البنات، واش راكم؟ لاباس؟ غاية نتمنى تكونوا بخير وعلى خير. ça fait longtemps ما درت لكمش ال live البنات، والله راني مشغولة في امور خاصه. Bon، راني جبت l'acier inoxydable. Bon، ما جبتش، جبت حاجه، جبت بزاف، بصح ما نصه مكوموندي par commande، واللي كان عندي كاع تباع وكامل. المهم انا الاكثرية راني نجيب par commande. Voilà البنات، بغيت نوريكم هادو نتاع ال Van Cleef، هما دخلوا مع الخاتم. اللي بغات الخاتم aussi 19. كما راكم تشوفوا انا صباعي شوية سميمنين وجاتني bien، جاتني très très bien مع le bracelet، يجي حاجة شابه. اللي بغات تدي le bracelet avec la bague، عندي deux disponibles. جبت زوج فيهم les bagues و les autres par commande bien sûr، عندهم ماليهم. واللي بغات la bague راهم disponibles les bagues aussi. تاني اللي راهي disponible هاد المسيبعه البنات نتاع les boules، حاجة top، ما راهيش كاينه منها. شوفوا تاع les boules وجاية خفيفه. اسمحوا لي على الاضاءه، والله ما راهي تبان، ما راهيش تبان مليحة، sinon هي الصفرة كما الذهب البنات. Voilà، هذه تاني راهي disponible. نوريكم اللي راه disponible، sinon الاخرين كان تاني نتاع اللفعه البنات. هذا يدخل غير داك انا راني شاده ال portable بيد و voilà. شوفوا كي تجي حاجة روعه وخشينه البنات. عندي هادو بقيت لي وحده disponible، وحده تباعت البنات، بقيت لي وحده زعما حاجة top والله، والصفوريه نتاعهم كيما تاع الذهب روعه. وبقيت لي تاني هذه la taille شوية صغيرة اللي صبيعاتها رقيقين، هاتشي نوريكم. عندي تاني استناو نوريكم. شتي ما راش عندي ال support البنات، sinon كنت ندير لكم. Voilà، تاني هذه disponible البنات. تاني هذه شابه. Voilà، غادي اللي صباحها شوية رقاق. عندي هذا disponible البنات اللي بغاته. هذا راني جبت منه déjà وتباعوا، يجيو top. هذا جاي شغل simple وفيه deux boules. Voilà، هذا تاني disponible البنات. هذا جبت كيفهم وكامل طاروا بهم تباعوا. وتاني عندي هادو البنات نتاع الورده، Van Cleef تاع الورده ب les couleurs. سامحوني ما نقدش نلبسهم، تاع غادي نوريهم لكم غير هكذا. واللي بغات تشري بالجملة البنات مرحبا بكم، بغات تشري en gros وتبيع مرحبا، كونتاكتيني في الماسنجر، تكونتاكتيني في الماسنجر البنات مرحبا بكم. عندي هذه في le blanc، le blanc ب les strass و le vert. Voilà، عندي في هاد la couleur، وعندي في le blanc الابيض مع استنى كنحل شوفوهم خير البنات. Voilà، شوفوا في الابيض جاي شباب. هادو par contre ما يلبسوش السمانات. Voilà، اللي عندها يدها سمينه ما يتلبسش. غادي نعبر نسيي لكم وحده على يدي ونقول لكم انا يدي ها معمرين شوية، غادي نجربهم. راني عاد ما جربتهمش والله. هادي تاني في ال vert، عندي deux verts اللي بغات تدي زعما كيف كيف، deux verts و وحده blanc وحده blanc noir. تاني في ال noir اللي بغات تدي تاني ال blanc وتزيد معاها le noir يجي شباب. Le blanc يتماشى مع tata maman، le blanc يتماشى مع ال noir يجي شباب. Bon، هادو راهم disponibles البنات. شوفوا اللي بغات تدي هكذا زوج. هادو يجو زوج، يجو شابين، يجو يعمرو اليد. واللي بغات تدي deux verres، زوج في ال verre، راهم disponibles البنات. Voilà، chut، attends، après. Voilà، دوك غادي نجر نسيهم في يديا. وثاني واش راه disponible؟ ثاني جبت المسيبعه، جبت المسيبعات، جبت البنات les modèles. جبت، غادي نسيي لكم هذا، استناو، صبروا عليا. كما قال لك يد وحده ما تصفق، غير صبروا خواتاتي. يجيني انا، يجيني البنات، انا جاني، voilà، جاني très très bien. ها جاني البنات. Donc les voilà، ها شوفوا كيفاش يجي منا، شوفوا كيفاش يجي منا. شو نقلع نتاع ال Van Cleef وندير لكم زوج زوج كيف كيف خير. نديرو في النار. بارطاجوا لي la vidéo والله يخليكم، وديروا لي les j'aime، parce que عندي بزاف ال signal في la page، راكم عارفين. Voilà البنات، شوفوا في زوج كيفاش يجيو top البنات. شوفوا الاسي كاع ما يكحلش. شوفوا هاد ال bracelet هذا نتاع لويزا في شحال هو عندي، و toujours نقضي به في الدار، ندير javel، les produits، راكم عارفين حنا النساء، surtout اليوم مع راه داخل سيدنا رمضان ان شاء الله، نخدموا بزاف ب les produits و javel. انا اصلا toujours javel وكامل، يعني شوفوا والله ما كحال، باش تقول ما تخافوش زعما، بزاف اللي يسقسوني يخافوا، c'est de la bonne qualité البنات. ها المهم voilà، شوفوا زوج يجيو شابين كما قلت لكم، زعما اللي يدي زوج. هادي شوفوا يجيو هايلين البنات. المهم راه عندي 4 de dispo، عندي زوج في الاخضر وواحد noir واحد blanc البنات. Voilà، وعندي هاد المسيبعه تاني راهي disponible، نسيها لكم، هيا نسيوها. نقلع حتى ال bracelet باش تبان لكم مليح. شوفوا ال bracelet البنات، شوفوا، شفتوا les anneaux نتاعو، javel، les produits كامل البنات، والله لا كاع les produits والله ما ينقلع ميدي، نخدم بيه. هيا نجربوا المسيبه. اختي دخل المسيبعه تدخل normal، غير راني باغية نخف باش la vidéo ما تجيكمش طويلة بزاف. عندي بزاف، عندي des modèles البنات، دوك صبروا عليا يامات وندير لكم مع ال live ب les modèles اللي بقاو لي وبالسلعه الجديدة اللي راح تدخل. غادي نزيد نجيب لكم هادو، غادي ان شاء الله نزيد نجيب لكم هادو كامل ان شاء الله. كاين في الجزائر هاد السلعة متوفرة البنات، راهي متوفرة في الجزائر بصح. Voilà، شوفوا البنات كي تجي شابه، شوفوا شوفوا ها تلبس même السمانات، شفتوها تجي top البنات والله روعه. Voilà، هذه راهي متوفرة وراهي غير ب 25 اورو البنات، كاع ما تلقاوهاش بهذا le prix هذا، تضربوا اللي تضربوا ما تلقاوش le prix هذا 25 اورو البنات. هذا مكان بسال قليل حتى الخاتم Van Cleef تجي شابه البنات تهبل. المهم هادو هما اللي راهم disponibles البنات. لا ايه، وعندي تاني هادي disponible البنات، بصح هادي يليق نلبسها ويليق، راكم عارفين. هادي تاني disponible، هادي تاني روعه البنات والله لا شابه. شوفوا. نتاع l'ascenseur، فيها هاد الدبلونه بال noir. شوفوا كيفاش تجي السلسلة نتاعها كريفشه ولا كيفاش يقولوا لهم، normalement كريفشه. تحلفوا عليها ذهب البنات، والله نحلفوا عليها بها ب le bracelet نتاعها، بها ب la gourmette، بها ب la gourmette نتاعها البنات. voilà البنات، المهم كاش ما عجبكم حاجة ولا مرحبا بكم، واللي بغات ثاني اي موديل معين تكونتاكتيني نجيب لها كما جبت البنات كامل اللي راهم كومونديني. voilà je préfère نجيب par commande le style اللي تحبوه نتوما bon prix البنات، والله العظيم لا bon prix ندير لكم un bon prix. تاني شوفوا هاد la bague تهبل تهبل، هادي راهي عندها مولاتها تهبل البنات. وشوفوا يعني تجي للصبع الرقيق وللسمانات. شوفوا هذه الحاجة اللي فيها مليحة، كان جاو كامل الخواتم هكذا والله لا affaire، parce que كاين اللي صباحها مسكينه غلاط بزاف وراكم عارفين، كاين اللي تاني صباحها رقاق. voilà بغيت نسيها بصح انا معذبة البنات. شوفوا انا ما بغاتش تدخل لي، بصح لو كان نعرضها تدخل normal كما قلت لكم، الصباع الرقاق والغلاط. هادي جاية top تهبل البنات، روعه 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 تهبل. سمحوا لي ما قلعتش ال vernis، من بعد نقلعه يهبل. تهبل. ديروش عليا، مبغيتش ندير لكم live parce que يدي لي من وقتي، وانا والله راني مشغولة البنات، راه عندي حوايج ان شاء الله عن قريب تعرفوا واش راه عندي ان شاء الله، راني مشغولة بالبزاف. شوفوا البنات، هاي هذه روعه بصحة مولاتها، عرفت تختار. تاني راه عندي نسيبعه تاني un autre modèle البنات، تاني top du top، mais راهي مكومونديه، داتها مولاتها يعني par commande. تاني جبت من هاد les bracelets هادو البنات، هادو كاع تباعوا لي ما شاء الله. وتاني عاود جبت منهم بصح حاجة du top روعه البنات، يبانوا تعرفوا هايلين هادو les bracelets هادو راني جبت منهم المرة اللي فاتت وداروا succès وداو منهم ودرتهم un bon prix. و voilà 15 اورو البنات، 15 euros le bracelet، غليظ حاجة روعه de qualité. شوفوا والله روعه. شو نحل لكم واحد نوريه لكم، اما خسارة فيكم البنات. هذا داوهم عليا وعاود جبت par commande ثاني عندهم ماليهم. شو نقلع نسيبعه وندير لكم le bracelet هذا. شوفوا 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 كي شباب، شوفوا البنات، شوفوا وبالطابع بكل شيء البنات. ها حاجة روعه. شو نقلع لكم السيبعه بلا ما ندير portable. سمحولي دقيقة نقلع المسيبعه وندير لكم ونوريكم ال bracelet. سمحولي البنات، لا غالب ما جبتش ال support، راني هنا ما رحتش. هذا روعه البنات، هذا يجي même على السمانات. شوفوا راه يلعب في يدي، donc يجي même على السمانات. شوفوا حاجة روعه. هذا 15 euros البنات، un bon prix. شوفوا voilà واش كاين تاني. هذا تاني جبت منه البنات المرة اللي فاتت تباع، وتاني عاود راني جبت منه par commande. هذا تاني شباب في اللبسه نتاعه، جبت منه المرة اللي فاتت الا شفتوا ال live تاعي وتباع. La bague هذه la bague تاني جبت منها. هذه شابه البنات، هذه روعه، هذه top، هذه تهبل تهبل تهبل. وتاني جبت منها عاود تاني لواحد الاخت par commande. كما قلت لكم اللي بغات بالجملة مرحبا بها. نجيبوا لكم ب le prix تاع ال fournisseur البنات، ما تلقاوها حتى في بلاصة، تضربوا اقسم بالله تضربوا وين تروحوا، وين تروحوا ما يجيبوا لكمش ب le prix نتاع ال fournisseur. Le prix نتاع ال fournisseur وين تلقاوها هذه كاع ما تلقاوهاش. اللي بغات تخدم على روحها مرحبا بكم. راهي كاينه معايا واحد الاخت كانت متخوفه، ماشي لا متخوفه، بغات تبدا مشروع نتاع الاسي وشغل خايفة. قلت لها ودي زدمي وما تخافيش، والله غير فيه الربح وما. ما شاء الله، تكوني يعني ما ماشي حاجة كبيرة الاسي، راكي ت publier في les groupes، تبيعي على راسك. وحنا كيفاش بدينا، الحمد لله ودات، والحمد لله حوايجها وصلوا في الامان والضمان. راهي فرحانة satisfaite، الحمد لله. غادي نحط لكم les captures نتاعها باش يعني بشهادة نتاعها ونتاع بزاف بزاف بنات اللي شراو. الحمد لله نديروا la livraison toute l'Europe، كامل اوروبا، وان شاء الله ان شاء الله بحول الله الا ربي كتب وربي يحب نقولوا نجيبو حتى للجزائر. بصح ماشي اليوم، مازال البنات هذه مازال ان شاء الله، ماشي اليوم. يا حب غلطت لي واقيلا، لا هذه امريكا، كاينه الامريكا وكاين les bracelets نتاع الامريكا. انا جبت وحدهم parce que بزاف يبغوا يدو غير bracelet. كاين اللي هادو déjà par commande، هاد les deux bracelets، وحده قالت لي جيبهم لي، بغات تدي غير ال bracelet نتاع الامريكا. شوفوا شابين هايلين البنات، حلفوا عليهم ذهب، هايلين. وثاني كاين بزاف البنات بزاف، لا بقيت نوري هاد النهار ما نكملش. و voilà هذا ال bracelet اللي راني لابساته، كاين même la bague نتاعه اللي بغيت دير l'ensemble. شوفوا déjà جبت منها المرة اللي فاتت وتباعت ال bracelet avec la bague ensemble. ها ال bracelet مع la bague تاعه. voilà البنات، bon نتمنى نكون خفيفة ظريفة عليكم. نتمنى من ت partager و لي هاد la vidéo وديروا لي les j'aime و les commentaires حلوين كيفكم. واللي بغات حاجة تدخل عندي للماسنجر البنات وت contacter ني، مرحبا بكم. voilà les filles، ولا احتاجيتو حاجة في الاسي مرحبا خواتاتي، بعثوا لي واش راكم حابين ولا نبعث لكم انا les photos. وثاني اللي بغى يشري بالجملة مرحبا به. كاين كلشي، كاين الكريفشه، كاين كلشي، كاين البنات كلشي كاين. جبنا même les modèles نتاع الخامسة اللي تجي هذيك في الرقيق، ثاني كاين اللي يبغي حاجة نتاع tous les jours في الرقيق. جبنا بزاف les modèles البنات، الا بغيت نوري ما نكملش هاد النهار. جبت الكريفشه في la perle blanche. مهم كاين بزاف les modèles كما قلت لكم. مرحبا بخواتاتي و voilà، وتوحشتكم بزاف بزاف والله. ونتلاقاو في live يكون خفيف ظريف ان شاء الله يا ربي عن قريب. allez bisous les filles.